هاي دمرتني وتعبتني عبه. شو اسوي لها؟ هذا اخوها راكض وراي ومدمرني. بكت الله واخوها ماكو. عبه عبه. هاي جابك عبودي هنا؟ شنو اليوم ايش طالع؟ فدوى الله بحر الرباط. لا يشوفنا اخويا، روح روح لا يشوفنا، يلا روح. ولك هذا يا اخوك ابعد. انا عبد الله دنبلص، عطب على الطبع بالدنبلص. بس قولي لي انت اليوم ايش لابسه؟ ولك شنو ايش بيك خرسه ما تحكين؟ خاف بالصوت. من الخرسه لك؟ ايش عندي ستوب جوا وانا اعلمك. الله. عندك هنا. بلبل مالنا بالسطح. بلبل عندكم هنا؟ إيه. شنو هذا البلبل يفتر؟ ما ادري. وعلي لك دق شنو هذه لك هنا؟ دنبلص. تعال جابك يا يا عفو يا امي. عندك هنا. وروح ابوي. إيه؟ بلبل مالنا بالسطح. بعد اشوفك هنا اموت.